السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي في قناتكم تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. بداية كنشكر الإخوان المشتركين معي في القناة على الدعم ديالهم المتواصل، جزاكم الله عني كل خير. وكذلك رحب بالإخوان الجدد. إذا كنت أول مرة كتشاهد القناة فنرجو أنك تشترك في القناة وكذلك تفعل زر الجرس وما تنساش إعجاب، وشكرا جزيلا لكم. اليوم إن شاء الله وغنكملوا السلسلة اللي بديناها بجوج دروس سابقة المتعلقة بكيفية أنك تطرح أسئلة وكيفية أنك تجاوب. كما كتعرفوا لا كومونيكاسيون كتعتمد بشكل كبير على سؤال جواب، يعني إلا تقنتيو الأسئلة وتقنتيو كيفية الإجابة على الأسئلة فإنكم قطعتيو شوط كبير في تعلمكم اللغة الفرنسية. لهذا كنصح الإخوان والأخوات الجدد على القناة وكذلك حتى المشتركين اللي ما شاهدوش الدرس الأول والدرس الثاني فيرجعوا يشاهدوهم بجوج. تحدثنا في الدرس الأول عن لي كيستيون فيرمي، كيفية أننا نطرحوا أسئلة باغ دي كيستيون فيرمي وكيفية الإجابة عليهم، وكذلك تعرفنا في الدرس الثاني على كيفية استعمال لو مون انتيروغاتيف كي دون دي فراز، كيفاش نطرحوا به سؤال وكيفاش نجاوبوا عليه. واليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على كو كيسكو كوا. كو كيسكو كوا او نيفو دو لا ليكتور سيل فو بلي. واحد الملاحظه او نيفو دو لا ليكتور، دائما فاش تلقاو كي معاها او، كي معاها او، هاد او لا تنطق بحال اللي ما كايناش نهائيا. انا بعض المرات كيوقع خلط، كاين اللي كيقول كي نو، هاد او ما كنقراوهاش نهائيا، كنقراو دائما الفوايا اللي كتجي من بعد منه. كي بحال او ما كايناش. كوا سي بون. Je dis pas curieux, c'est faux. Que هذا غير اتيتر دانفورماسيون، لان لاحظت الاغلبيه ديال المبتدئين كيرتكبوا فيها اخطاء. لهذا فاش تلقاو اي متبوعه تتبع كولون الوغ اي نو سو برونونس با. هذه كانت فقط للتذكير. تكون اليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على هاد لي مو انتيروغاتيف. خليكم الله يرضي عليك حتى لاخر الفيديو لان الدرس مهم جدا باش تمكنوا انكم تطرحوا اسئله باستعمال كو كيسكو اي كوا بطريقه سهله وبطريقه بسيطه وبطريقه ناجعه. الوغ كو كيسكو اي كوا عندهم نفس المعنى. يمكن لي نستعمل كو، يمكن لي نستعمل كيسكو، ويمكن لي نستعمل كوا. المعنى ديالهم باللغة العربية هي ماذا، كو ماذا، كيسكو ماذا، كوا ماذا. ولكن الاستعمالات ديالهم دون دي فراز انتيروغاتيف شونج، عندهم دي ستركتور ديفيرون، عندهم بنية في الجملة ديفيرون. فاش كنستعملو كو ماشي بحال اللي كنستعملو كيسكو، ماشي بحال اللي كنستعملو كوا. S'il vous plaît, restez avec moi jusqu'à la fin de la vidéo pour bien comprendre. Alors, la structure de que dans une phrase interrogative. Alors, toujours, lorsque vous voulez poser la question avec que, ou qu'est-ce que, quoi, كنتظروا الإجابة على المفعول به المباشر ولا اللي غير العاقل. Alors que فاش كنستعملوا que دائما كتكون في الأول ديال الجملة au début de la phrase، كتكون متبوعة بان فيرب، وهذا الفيرب متبوع بان سوجي. يعني كو متبوعة بفعل وعاد الفاعل بحال اللي كنديرو ولا كنديرو لا فيرسيون سوجي. إلا بغينا نستعملو كيسكو، فاش كنستعملو كيسكو هنايا ما كنديروش لا فيرسيون سوجي، نو. Je garde la phrase comme il est. Ça veut dire je commence par le sujet plus le verbe. تابعوا الله يرضي عليكم. الحالة الثالثة ديال كوا دائما تكون في آخر الجملة à la fin de la phrase. Alors je commence par le sujet verbe plus quoi. Sujet فاعل plus verbe فعل plus quoi. كما كتلاحظوا كل وحده لا ستركتور ديالها في لا فراز. سي بون. Que plus le verbe plus le sujet. Qu'est-ce que plus le sujet plus le verbe. Sujet plus verbe quoi. غير que اللي كندير لا فيرسيون سوجي. نعطيو مثال بسيط باش توضح لكم الصورة أكثر. ماذا تقرأ؟
ماذا تقرأ؟ الوغ هاد ماذا تقرأ نقدر نقولها بثلاثة ديال لي ميثود، 3 فاصون ديفيرون. نستعمل كو، كاسكو و كوا، غنستعملهم بثلاثة إن شاء الله باش تفهموا كومون أون بو لي زوتيليزي. الوغ أول حاجة غنطرحو كو، قلنا كو. هنا شنو قلنا كو؟ لو فيرب عاد لو سوجي. Alors, le verbe c'est quoi? C'est lire. Le sujet c'est tu lis. Alors je dis que le verbe lit, ما نساوش التيري tu. Que lis-tu? Que manges-tu? Que fais-tu? C'est bon? Est-ce que vous avez compris? Alors la deuxième, en utilisant qu'est-ce que, أنا خصني نتابع ما كنديرش لا فيرسيون دو سوجي. Qu'est-ce que هنايا tu lis. Qu'est-ce que tu lis? Et voilà, ma phrase est correcte. C'est bon. Troisième, le sujet verbe plus quoi? Alors je dis tu lis quoi? Voilà, ce sont des phrases qui sont simples, des phrases interrogatives qui sont simples. باستعمال que, qu'est-ce que et quoi. C'est clair? نتابعوا نعطيكم la structure ديالهم. Que lis-tu? Qu'est-ce que tu lis? Tu lis quoi? Ils ont le même sens. Alors بالنسبة للإجابة دائما قلنا الإجابة كتكون sous forme d'un sujet, phrase déclarative, plus le verbe, plus la réponse ديالي. هنايا كتكون la réponse. Alors le sujet c'est quoi? Qu'est-ce que tu lis? Ça veut dire il m'a posé la question. Alors la réponse c'est je. Le sujet c'est je. Le verbe c'est lis. Je lis. La réponse. Qu'est-ce que tu lis? Je lis le journal. Bien, je lis un journal. Je lis un texte. Je lis une histoire. Je lis un roman. Ainsi de suite. C'est clair? Est-ce que vous avez compris? Si mieux d'écrire ici un. C'est comme ça que je pose la question. C'est très simple et très facile. Et comme ça je réponds. كاين غير واحد الإشكالية بسيطة هي فاش كيكون لو طون كومبوزي. لو طون كومبوزي دابا هنايا استعملنا لو طون سامبل. لو طون سامبل هي كيكون اون بارتي دو فيرب بحال لو بريزون لو فيتور لامبارفي. لو باسي لو طون كومبوزي هو بحال اللي كيكون مكون دو بارتي دو فيرب بحال le passé composé, le futur proche, le passé récent, le plus que parfait, ainsi de suite. هادو كيتسموا طون كومبوزي لأن كيكون دو بارتي دو فيرب. هنايا كيكون واحد الاختلاف بسيط هنايا بالنسبة لكو، أما لي زوطخ il reste la même. بالنسبة لكو كيكون واحد الاختلاف. أنا نعطيكم مثل. نعطيكم مثل باش توضح لكم الصورة أكثر. على سبيل المثال ماذا ستفعل؟ ماذا ستفعل؟ Alors ستفعل c'est le futur proche. Alors لأن كتكون deux parties. Je dis سأفعل je vais faire. ستفعل tu vas faire. سيفعل il va faire. يعني va faire. C'est clair? Nous allons faire deux parties. C'est un temps composé. Alors ici في كاسكو ما كاينش مشكل، في كوا ما كاينش مشكل، كاين مشكل في كو في لا فيرسيون سوجي. نتابعوا الله يرضي عليكم. هنايا جيكري كو. هنايا شنو هو لو فيرب؟ هو نكتبو هنايا ستفعل tu vas faire. ستفعل هي tu vas faire. الوغ لاحظوا هنايا خصني ندير لا فيرسيون سوجي. غير فاش كيكون لو طون كومبوزي لا فيرسيون سوجي لا فيرسيون سوجي شنو كنديرو فيه؟ كناخدو أول حاجة لوكسيليار الفعل المساعد كنكتبوه كو فا. سي بون. ما كنزيدوش لوطخ بارتي دو فيرب نو. كنديرو لو برونون بيرسونيل لو سوجي عاد كنديرو لوطخ فيرب. Je dis que vas-tu faire? C'est clair? هذا الفرق هو اللي كاين بين لو طون كومبوزي و لو طون سامبل. نتابعو في لو طون كومبوزي دائما كنستعملو لوكسيليير هو الاول، موراه لو سوجي، موراه لوطخ بارتي دو فيرب.
Alors ici, la réponse, je, le sujet, vais, par exemple, manger, je vais sortir, je vais écrire, je vais lire, je vais dormir, je vais jouer, ainsi de suite. يعني تختار الإجابة اللي أنت باغيها اللي كنتي غدير. جو بونس كنا بارلي دو تو. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذا جيدا، فضروري اخواني اخواتي عودوا الدرس جيدا، حاولوا انكم تاخذوا دي نوت بور لي ريغل، سي تري تري امبورطون. il faut surtout pratiquer la langue، pratiquer هاد لي كيسيون حاولوا انكم ترددوهم واخا مع نفوسكم، حاولوا انكم تكتبوا دي فراز دي كيسيون ainsi de suite. Pour bien capter les règles, il faut les pratiquer. إلا بغيتيو تشدوا لي ريغل خصكم تبراتيكوهم. ما تنساوش اخواني واخواتي انكم توضعوا في التعليقات بعض الجمل sous forme des questions en utilisant que, qu'est-ce que ou bien quoi, et aussi essayez de répondre dans le commentaire. كنشكركم جزيل الشكر على المتابعه ديالكم الدرس الى النهايه. تبارك الله عليكم، استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.